والتسبيح معناه تنزيه الله عن السوء وعما لا يليق به جل وعلا في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. ويكون بالجنان يعني بأعمال القلوب، لأنها تسبح الله تبارك وتعالى. وتكون باللسان سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وهذا التسبيح من العباد فيه ثواب وعبادة لله عز وجل، فبكل تسبيحة يغرس له نخلة في الجنة. وكل ما في السماوات وما في الأرض يسبح إن طوعا وإن كرها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. أفغير دين الله يبغون وله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها. ويكون أيضا التسبيح بالحال، في حال الإنسان ومقاله ومآله وأحواله وسلوكه وتصرفاته، فهو يسبح الله تبارك وتعالى.